تحياتي لكم. كيف ممكن أتعامل مع حالات البرد ونزلات البرد والكحة المتواصلة عند الأطفال الرضع اللي أعمارهم بتكون أشهر؟ كيف أنا أخفف من أعراض الحساسية هاي اللي موجودة عندهم وفي صدرهم وفي جهازهم التنفسي العلوي، وهذا بيسبب ضيق في النفس، وهذا بيسبب آلام في الجهاز المخاطي وفي الأمعاء وفي القولون، وعشان هيك بيضلهم يعيطوا ومع عملية ضيق النفس. وهذا هو اللي بنركز عليه، انه نخلي الجيوب الأنفية مفتوحة ونمنع مضاعفات ما بعد البرد والنزلات البرد أو خلالها، اللي هي تراكم المخاط والبلغم في الرئتين تاعت الطفل. كيف بدنا احنا نتعامل مع هيك شيء؟ اول طريقة طبعا اللي هي طريقة الكمادات، الفوطة بس بحط عليها مياه فاترة. هذه المياه الافضل انها تكون مغلي معها بعض الاعشاب المخففة لحدة الاحتقانات، والهستامين، زي الزعتر البري بتجيبوه نوعية كويسة، بتحطوه وبتغلوه على المية لمدة دقيقتين فقط اللي تحصلوا على هاي المياه. العشبة الثانية اللي هي مريحة للأطفال اللي هي الشومر أو الثبت. الشومر اللي هي عشبة ممكن تجيبوها أوراق، ممكن تجيبوها بذور. عشبة الشومر تباع شاي أعشاب، بتجيبوها كمان بتحطوها في المغلي هذا تاع المياه اللي بدنا نعمل فيها النقع. بتحطوا ملح، ملعقتين من الملح فقط بسيطة. وإذا بدكم مفعول أفضل بتحطوا لكم 2-3 من حبات قرنفل مضاد للأكسدة، كورتيزون طبيعي، بتطحنوه بتحطوه مع المياه. فصار عندنا مياه محلول فاتر. كل ما مطلوب مني أبلل هالفوطة وأعصرها وأغطي الطفل من الأمام ومن الخلف كامل في الفوطة بالطريقة هذه، وأخليه لمدة ربع ساعة وراقب فقط التنفس تاعه، هل في عنده ضيق في التنفس، اختناقات، اللي أغير وضعيته شوية لحد ما تقضي لها 15 ثانية 15 دقيقة في موضوع التحمية. بعدها بشيله، والمياه هذه اللي استخدمتها بستخدمها أكثر من مرة، يعني عدة مرات لحد ما إن شاء الله يتشافى. بعد ما أشيل البشكير ورطب المنطقة وحميها، يعني تحمية الطفل وزيادة حرارته شوية في الرئة، هذا بيسهل من إخراج البلغم أول شيء، وهذا بيعمل عملية ارتخاء في كل العضلات، يعني وجع البطن والتنفس بيرتخي، بصير أفضل بكتير مع الروائح اللي موجودة في هالمياه هذه. رائحة الزعتر اللي الطفل حيستنشقها هذه ما فيها أي مضاعفات أو مشاكل إنه الطفل يستنشقها. خليه يستنشق هذه الروائح وهي محطوطة على صدره بشكل بسيط. هذه كمان حتساعده كتير إنه يرخي حاله. ماشي. بعدها بجيب زيت زيتون عادي من البيت، زيت زيتون. إذا في عندي نعناع أو زيوت عطرية من النعناع بحط لي قطرة قطرتين. إذا في عندي القرنفل زيوت عطرية بحط فقط قطرتين من هالزيوت المقطرة القوية، بحطها مش مباشرة على الجلد، بحطها على ملعقتين 3 من زيت زيتون بكر معصور من عصرة السنة، وأحط عليها الزيوت هذه. ممكن احط الاوريجانو قطرة قطرتين على زيت الزيتون، بس ما اكثر، يعني اقصى شيء قطرة واحدة فقط. وبدهن في زيت الزيتون على كل المنطقة الصدرية من الأمام. ببلش في المنطقة الباطنية وبقعد الطفل على إجريه بالطريقة هذه، وبصير أعمل حركات مساج، حركات التوائية في إيدي خفيفة بدون أي ضغوطات، فقط إني أملس فيها الزيت اللي أقدر أشبع العضلات هذه الباطنية، خصوصا اللي أريحه من ناحية غازات، أريح الطفل. بعدين باجي للمناطق الصدرية نفس الشيء، بصير أعمل الحركات هذه على حركات متتالية، تيجي من تحت لفوق، شوية ضغوطات على الجلد. هذا مش الأطفال حيهدوا مع المساج. وطول عمرنا في الأطفال أي مغص، أي مشاكل تنفسية بهذه الطريقة يتعامل معها بدون خوف انكم تضروا الطفل، اذا انتم مسيطرين على وضعيته وماسكين راسه ووضعية مريحة.
المهم بنعمل المساج المنطقة الباطنية والمنطقة الصدرية، وبنروح على الظهر. الظهر مهم جدا، ما هو هاي القفص الصدري وهاي الرئتين موجودة في الخلف، فبنعمل كل هاي العضلات بنمسجها وبنلين بنريح الطفل في هالمساجات. بعدين بعد ما اخلص الحركات اني ادخل الزيوت هذه، بدي اعمل شويه حركات لمفاويه، يعني اشيل هالاحتقانات هذه واساعد الجهاز اللمفاوي عند الطفل انه يشيل هالبلغم وينشط الدوره الدمويه. هذه بتكون مختلفه شوي، بحيث اني بدي امسك ايده واصير اعمل حركات من الاصابع للكتف، الايد الاولى، بعدين الايد الثانيه، بعدين ببلش المنطقه الباطنيه وبصير سحب من الاسفل لفوق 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 لمنطقه الرقبه. بعدين بمسك المنطقه تحت الاباط هذه كلها، لازم برفع ايديه بالطريقه هاي وهو نايم، وبصير اعمل بالزيت بالطريقه هاي تحت الغدد اللمفاويه. هاي التجمع كبير في المنطقه هذه، وهي مناطق مؤلمه حتى عند الكبار، وممكن اذا كانت على الجنب الشمال مصيبه. ساعتها بنروح بنعمل تخطيط قلب وتخطيط اعصاب وفحوصات دم، بنشك انه في عندنا مشكله عضلات في القلب. في الاخير بيقولوا لنا في شيء، هاي مجرد عضلات واحتقانات في الجهاز اللمفاوي، بدها مرتين ثلاثه مساج بالطريقه هذه، الالام هذه كلها بتروح. على كل بعمل المساجات، بخلص من المساج. لما اخلص من المساج بلف الطفل بخليه دافي لمدة 10 دقائق ربع ساعة، وانا لافه في هاي الحالة بعمل بعض الحركات التنفسية اللي هي من خفيفة، وحتساعد الطفل انه يخرج هالبلغم والكحة تخف ويطلع هالشوائب من صدره. هذه الحركات بتكون وضعه في الوضعية هذه، بنزل راسه شوي لتحت بزاوية اللي يكون مريح، يعني انا بضلني مراقب الطفل، وبصير اعمل شوية طبطبات خفيفة، طبطبات خفيفة على صدر الطفل، شوي شوي خفيفة، بس بحط ايدي بالطريقة هذه اللي اعمل شوية صوت، شوية ذبذبات صوتية، وببلش نفس الشيء من تحت لفوق من تحت لفوق، وبخلي وجه الطفل للجنب اللي يقدر يبزق. هاي اول وضعية بعملها دقيقة تقريبا، اللي ما اظلني ابدل في الوضعيات. بعدين بنيم الطفل على جنبه وبخلي بزاوية بالطريقة هذه. على جنبه نفس الشيء بدي اعمل في الجهة الجانبية والمناطق الجانبية من الرئتين اللي هي مناطق تحت الاباط، بصير اعمل فيها الطبطبات هذه شوي شوي، واراقب الطفل. شفتوا داخ او صار في اي تغيرات برجعه بقعده بغير من وضعيته. بعدين بنيمه على بطنه، بخلي راسه لتحت. دايما لما بدي اشيل البلغم بشتغل مع الجاذبية. الجاذبية نفسها هتسحب السوائل والهواء الراكد هذا في الرئتين، وانا بساعد عن طريق اني اعمل اطبطب على ظهره شغلات بسيطة. في هاي الحركة لازم يكون حركة القاب، اذا هذه هيك بتضروه، بس هيك خفيف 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 خفيف. ممكن الطفل يكح، اذا بكح ساعدوه انه يكح وطلع هالبلغم، يعني شجعوا الكحة، لان الكحة هي يعني هي الاداة اللي بيستخدمها الجهاز العصبي والجسم انه يعمل انقباض في حجب في عضلات الحجاب الحاجز والعضلات التنفسية، انها تقدر تعصر هالرئتين وتطلع الهواء بسرعة اللي تطلع البلغم. فاحنا ما بدنا نكبح هاي الاعراض، بدنا نخاويها وننشطها اللي تشغل لصالحنا. خلصت 10 دقائق من شغل الطبطبات هذه وهو الطفل ملفوف في البشكير. في هاي الحالة بس مطلوب مني ممكن احط له شوية ينسون مع الحليب، ينسون شي بسيط نص ملعقة. ممكن احط الشومر هذا او الثبت، هذا يعطى للاطفال، هو افضل عشبة بتخفف الالام الباطنية للاطفال، ومش للاطفال بس للكبار، بس امن للاطفال. بنحط شوية بنغلي وبنحط مع الحليب او بنشربه بدون حليب. لازم الاطفال هذول يضلهم يشربوا مياه.
نراقب الحرارة تاعتهم. إذا الحرارة ارتفعت عن 39 40، في هاي الحالة بنعمل كمادات مياه باردة على صدر الطفل. كمادات مياه باردة بنحطها، ما بنحطها على الراس، بنحطها على المنطقة الصدرية كلها. هذه المناطق اللي بنحط عليها الكمادات الباردة اللي تخفف من الحرارة. الحرارة بتكون مرتفعة، وهذا وضع طبيعي من الجهاز المناعي انه يرفع الحرارة. كل ما الحرارة ارتفعت كل ما الجهاز المناعي قوي اكثر، كل ما الدورة الدموية تحركت بشكل اسرع، كل ما حموضة الدم قلت مع ارتفاع الحرارة. ارتفاع الحرارة نراقبه، بس ما نحاول نخفضه بأدوية إلا إذا طلع عن 40. القحة حكينا، هي كمان بدنا ننشطها ونساعدها لما نعمل العلاج اللي يرتاح بعدين منها. فبدناش ناخذها الأدوية اللي إذا بتاخذوا، كل الأدوية بتعتمد على كبح الكحة، تنزيل الحرارة وتوقيف الجهاز المناعي للطفل. يعني اللي نقضي على الأطفال وعلى مناعتهم وهم لسه رضع. طول عمرنا نصاب في الانفلونزا وفي البرد، واحنا اطفال واحنا كبار، وكل العمليات العلاجية كانت بيتية لهيك شغلات، يعني كله زيت، المساج. فيش مرة ما بتعرف هاي الإجراءات وهاي التعليمات. عمتي المعزات كانت تعالجني بالطريقة هذه، لا تعرف لا شو مساج اللمفاوي ولا فعالية زيت الزيتون بالقضاء على الخلايا السرطانية، ولا بتعرف شو هو البرد ولا شو هو الإنفلونزا. مجرد ما شوية مساج بتبلش من منطقة الإيد وبتعصر على الإيد، لأن هاي كلها غدد لمفاوية، وبتبلش لفوق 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 لفوق، وبعدين من هون الرقبة وتضلها تدعك بالطريقة هاي، بعدين تصير تنزل. هاي كلها غدد لمفاوية. أنا عندي 200 غدة لمفاوية من الرقبة وفوق، من 600 موجودة في الجسم كله. فهذه مع أي التهاب، مع أي حساسية، مع أي فيروسات بتنتفخ وبتحتقن. الجهاز اللمفاوي جزء رئيسي، هو الأساس في الجهاز المناعي. يعني الجهاز المناعي جزء منه الجهاز اللمفاوي، اللي هو عبارة عن كريات دم بيضاء بس ضلها في السائل اللمفاوي، وتجمع هالبكتيريا وتوديه على هذه الغدد اللي هي محطات تصفية، محطات تحقيق للبكتيريا والقضاء عليها. وبعدين السائل اللمفاوي بتخلص من هالسوائل هذه وبضخها للوريد اللي تروح للدورة الدموية وهي آمنة بعد مع عملية تصفيتها من كل الالتهابات والبكتيريا. فالقصد من الموضوع انه هذه الشغلات ثاني يوم بصحى الطفل ان شاء الله وبيكون متعافي. هلا الموضوع الاخير موضوع الروائح العطرية. طبعا زي الكبار ممكن يعني يشموا هاي الروائح، يحطوا 3 معالق مثلا من الزعتر، 3 معالق من اليانسون، من البابونج او لبان الذكر. هذه كلها روائح تبخيري في البيت. لازم البيت يكون مبخر كويس على اساس نتنفس، ويظل النفس هذا يفتح المجاري التنفسية اثناء الليل. فلازم نعمل التبخيرة. افضل تبخيرة اللي هي بس بدكم تحطوا كميات بسيطة، انه تراعوا انه الطفل رضيع مش واحد كبير. راس البصل تفتحوه بس في كشره، راس بصل احمر، وبتخلوه في الغرفة اللي تكون رائحة بسيطة من ريحة البصل منتشرة في الهواء فقط. وفترة الصباح شوفوا شو بصير بس في راس بصل. هاي البصل مجربة. وبعد الناس وبعض من الوصفات الكويسة كمان اللي هي وضع شرائح البصل في الجرابة على الرجلين. يعني ما تضحكوا لما احكي لكم هذه الطرق فعالة. هذه وضعة البصل على الرجلين من تحت على كعب الرجلين، هذه بتنزل الحرارة بشكل مباشر. إذا بدكم تعرفوا كيف وليش شرحنا لكم مليون مرة ليش وكيف، بس هي بتنزل الحرارة وبتنقي الدم. يعني الدم من الرجلين في كل الجسم بتنقى عن طريق شريحة البصل هذه، لأنه البصل فيه الكبريت وفيه الأليسين وفيه المواد المضادة للأكسدة، والمواد اللي بتخترق سرعة اختراقها للجلد لتوصل للدورة الدموية سريعة. وإذا وصلت لمجرى الدورة الدموية تعمل عملية تنظيف في داخل الشرايين وداخل الأوردة وقتل للبكتيريا
وهي الفعالية تاعت البصل إذا حطيناها على رجلين سريعة، يعني سريعة الانتشار في كل الدورة الدموية وفي كل الجسم. دقيقتين فقط بحاجة انتوا تحطوا البصل على كعب اجريكم وتشموا ايديكم بعد دقيقتين بتلاحظوا ريحتها بصل، مش لانه طبيتوا في البصل مش هتطبوا فيها، بس لانه الريحة بتنتقل مع الدورة الدموية وريحة الفم والنفس بتصير كلها بصل ببصل. وهذا اللي بدنا اياه في التعامل مع هيك امراض الحساسية والإنفلونزا. شكرا لكم، تحياتي لكم، سلامات.